266 رقم البليفون. تاخذونيش بالنسبه للبليفون مش على طول برد، بدات يسعى الدوام. 050 7627 157 اللي بحب يسجلوا. انا طبعا بقرا كمان باول يوم بعطي لكم لينك تسجلوا على اليومان. اتمنى يكون في اتصال دائم بيننا. طبعا نحن قادمين وطبعا شفنا ولاحظنا انه في تغيير حدث بالمدرسه. مرقنا بمرحله خلينا نقول شوي صعبه. صعبه على طلابنا، صعبه على معلمينا، صعبه على اولياء الامور. ان شاء الله انه الامور بلشت تتحل بالاتجاه الصحيح، الاتجاه المناسب اللي يناسب اولادنا ومستقبل اولادنا، لانه فعلا طلابنا ما بيستاهلوا الا كل الخير. عندنا مستويات عاليه جدا، مستويات طلابنا اثبتت مش بس نحن بشهادتنا، طبعا شهاده اللي علموا بالجامعات وين ما راح طلابنا معروف عنهم المستويات. صار في تحصيل متدني بالسنوات الاخيره في ظروف خاصه، طبعا نحن بنتمنى انه هاي الامور انتهت، راح نبدا بدايه جديده. طبعا نحن بدايتنا الاولى المحظور الاول راح يكون هو السابع اللي اليوم بدنا نستقبله. طبعا متاملين بتقليل خير بوجوههم وطبعا بمشاركه للاهل، وهذا نحن ما بنستغنيش عنه. برجع بقول مشاركه اللي ما اعطاش نتيجه معينه راح نستغل كل التغيير اللي صار ان شاء الله انه يكون تغيير عن جد بنفسيتنا، بطرقنا، بطرق التعليم، بالاشياء اللي نقصت على الطلاب بالماضي اللي ادت للاشياء اللي بعد الطلاب عن المدرسه، يعني جو المدرسه، وخلت قسم من طلابنا مع الاسف الشديد انا علمت طلاب اذكياء جدا شاطرين جدا، بس وصلوا اخر شيء بياخذوهم بالشارع ما تعلموش ولا شيء. كلها نتيجه نحن حطيناهم بجو يكرهوا المدرسه فيه. فان شاء الله انه نقدر خلال من التغير اللي صار هسه نقدر نعمل تغيير حتى بنفسيه الطلاب وقلوب الطلاب، يعني الطالب اللي كان يجي على المدرسه مش من قلبه يجي من قلبه. ونحن راح هون مع التعاون والاشياء اللي ان شاء الله انه الاستاذ ايمن يعني ما عند حسن ظننا وظنكم بيكون انه راح نعطي فعاليات شغلات اللي بدنا اياها للطلاب اللي تخليهم يرغبوا المدرسه قبل كل شيء. انا بديش ابني يتعلم وياخذ 100 بالرياضيات وهو بيكره المدرسه لانه مش راح بعدين يستمر. بدنا يحب المدرسه بالاول، يحب رفقاته الموجودين معهم، ويقول للصغار كمان مشان تعرفوا تقسيم الموجودين. الوزن مش بيحكي مثل الكل، عم بياثر علي بالشارع، عم بياثر علي بالحاره، عم بياثر على ابني، عم بياثر على خيي. بالمقابل انا عم بعلم اولادي بس بالمقابل اولاد شباب طالب انا علمتهم ردوا لي اياها. ردوا لي اما اشتغلوا عندي بالبيت او اشتغلوا عندي بالارض او اشتغلوا صاروا اطباء بروح لعندهم او مهندسين، يعني بلد وحده كلياتنا ايد وحده، كلياتنا مجبورين نكون سوا لمصلحه الجيل الصغير حقيقه يلي هو بحاجه لارشاد مش اكثر من هيك. فبتمنى انه هالراس اللي قلنا عنه هالمثلث متساوي الاضلاع متساوي اللي هو الاهل والمعلمين والاولاد كلياتنا نتكاتف مع بعضنا. شباب الحلوين انتم الاعتماد عليكم انتم، يعني مش كل شوي امي وبي، الاعتماد عليكم والثقه الكبيره فيكم، في ثقه كبيره، في مسؤوليه عليكم، لازم تعرفوا في مسؤوليه عليكم. انتم ما عدتوش صغار، ل 13 سنه 13 سنه الولد بيقدر يتحمل مسؤوليه، بيقدر يعرف شو بده. راي الاسم؟ شام سعيد بوزيد. شام تعطيني اللغة. شام سعيد بوزيد. تعال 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 اتعرف عليك. طيب قفل هون. اتمنى كلمة مختصرة صغيرة شو متأملي من المراقصة يا أخي جيت طبعا ما أنا كل سنة حلوة علي وعلى طول من المراقصة. خلينا نشوف تمارا شو عندها كمان فنيات. تفضلي. اتمنى انك تكون في سلام خير علينا. يا شباب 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 لا ما نبدا هيك.
اهم شيء ادب السمع، اهم شيء. بتمنى تكون سنة سلام وخير علينا، وبتمنى ان تكون مش بس معلمنا باينة. حلو. وانا يعني لا خفيش. شادي فايزة وصالح. شادي فايزة وصالح. أتمنى تكون سنة حلوة بصير رجل مستقبل بدك تحكي. جمعني كده. بس هيك تنجح. شو بعد؟ شو بتوعد بيك يكون شو بتوعد؟ يعرف المجموعة اللي عم بيشتغل معها يتأقلم بيفش بيوم وليلة، بيجي مع الوقت، بيجي عن طريق فعاليات تأقلم، تعارف، تكوين صداقات، احتياجات، كله هذا مع الوقت بنصير بنحققه سوا. بآمن انه كمان ايد بايد وتعاون بيوصلونا لقمة من النجاح، لطريق مفتوح قدامنا، كل شيء واضح، التعاون بيجيب وضوح، مش راح يخلي في حواجز. يعني بتأمل انه نبلش بتعاون برياحة، نوصل لدرجة تأقلم سريعة. قلت أمنيتي بدي أحكي عنها بعد شوي من خلال الفعالية، وكمان إحنا أمنيتنا، إحنا تقريبا معنا هون شي ساعة، شكرا. معنا شي ساعة تقريبا، بنشوف كيف ننهي الفعالية أكثر. شو كمان؟ بالنسبة لللباس الموحد، ننقل من نقطة لنقطة، هذا اللباس الموحد بتعرفوا كلكم شو هو، يتمنى كمان إنه يصير في التزامات باللباس وما يصيرش في إنه طالب إجا معروفة حقوقنا وواجباتنا يعني من الأول، وكمان بعد 10 سنوات من ضم الإعدادية لثانوية مجد الشمس للثانوية الشاملة، وبعد جهود جبارة من قبل لجنة أولياء الأمور، أخيرا تلبى الطالب وأعلنوا الفصل الكلي بين الإعدادية والثانوية. واليوم هذا نحن بالنسبة لنا عملنا يوم قبل افتتاح السنة الدراسية بيومين، مشينا الثواب على أنه الجداد يتعرفوا على جو المدرسي والطاقم التدريسي والموظفين هن وأهاليهم، ويرحبوا بالمدير الجديد اللي هو المدير أيمن الصفدي. إذا ممكن تحكي لنا بعد أكثر تفصيل، كيف شفنا إنه الطلاب توجهت على الصفوف مع مربي الصف تبعها وفي عندهم فعاليات، إذا في مجال نفصل أكثر عن هذا البرنامج، شو الهدف منه؟ هو الهدف أول شيء استقبالهم مثل ما قلنا، استقبلناهم بالقاعة مع إلقاء كلمة للمدير المدرسي، وتوجهوا على الصف كل الطلاب مع أولياء أمورهم مع مربي الصف تبعهم، وعملوا فعالية تعارف طلاب مع بعض البعض، لأنه بتعرف المدرستين يعني بضم كل صف مضمون من المدرستين، يعني أغلبية بيعرفوش بعضهم، هي بس مشان التعارف مع بعضهم البعض، مشان يصير في زيادة ألفي أكثر. أستاذ فارس، إذا يمكن المدرسة هل مجهزة لتستقبل 8 7 8 9؟ كل الأمور مجهزة لاستقبالهم؟ الأمور كلها جاهزة؟ في أي نقص في أي شيء؟ صرنا تقريبا جمعتين يوم عم نشتغل هون، كل شيء جاهز إن شاء الله. ب1/9 بيكون كل شيء على ما يرام، كله جاهز.